الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، أيها الإخوة، ها نحن قد وفقنا الله سبحانه وتعالى وإياكم للوصول إلى هذه الليلة المباركة العظيمة، ألا وهي ليلة القدر. وليلة القدر قد عظمها الله عز وجل في القرآن الكريم، وأكرم هذه الليلة وشرفها بنزول القرآن الكريم. ولهذا أيها الأخوة الكرام، علينا أن نستحضر بقلوبنا هذه الليلة المباركة العظيمة، عظمة هذه الليلة، وعلينا أن نحرص على حصول رضاء الله عز وجل في هذه الليلة. وعلينا أن نكثر في هذه الليلة بالدعاء في السجود، بالدعاء الوارد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقول فيه: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. فللمزيد أيها الأخوة الكرام، للمزيد من التوضيح والكلام على هذه الليلة مع الدكتور كمال الحجر جزاه الله خيرا، إن شاء الله يتحفنا في هذا المنوال بإذن الله تعالى. بارك الله فيكم. وأؤكد عليكم أيها الأخوة الكرام، يا الآباء، أيها الآباء، الدراري الصغار الله يجزيكم بخير. الدراري الصغار يديروا شي مكان يكونوا معايا، الله يبارك فيكم. اللي عنده شي ولد صغير يدير شي مكان معايا، الله يبارك فيكم. الله يبارك فيكم. تكلمنا بالنداء، اللي عنده شي وليد صغير إما يجلس حدا يسكت، وإما كاين أقصى راه خاويين يدير الأولاد ديالو ويسمع تما. الله يبارك فيكم. هذه ليلة عظيمة يجب علينا أن نحترمها، ذلك ومن يعظم حرمات الله فإنها من تقوى القلوب. نعم، نجيبوا الوليدات ديالنا نعرفهم بهذه الليلة، لكن نحرص عليها حتى لا يشوشوا عليها. هذه ليلة عظيمة. الله يبارك فيكم. لا أحب أن أكرر هذا النداء أو نعاود هذا النداء. عندكم وليدات جلسوا حداهم، علموا من آداب ديال المسجد، ما يكونش أصوات ديال على المصلين. الله يبارك فيكم. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني أخواتي، أهنئكم أن بلغنا الله سبحانه وتعالى هذه الليلة المباركة وهذه الساعة المباركة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يحرمنا خيرها ولا يحرمنا فضلها، ويجعلنا ممن يقومونها إيمانا واحتسابا. تعلمون إخوة الكرام أن هذه الليلة ميزها الله سبحانه وتعالى بمنزلة العفو، والعفو ليس هو المغفرة. رسول الله صلى الله عليه وسلم سألته عائشة فقالت: يا رسول الله، أرأيت إن أنا أدركت ليلة القدر ماذا أقول؟ قال: لا يا ابنة الصديق، قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. العفو ماشي هو المغفرة. المغفرة كيدير الذنب الإنسان، كيتسجلو في الصحيفة ديالو، لأن أي حاجة، أي صغيرة أي كبيرة إلا وتكتب. وقالوا: ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. باش كدير الذنب كيسجلو ربي سبحانه وتعالى، كتسأل الله المغفرة. غدا يوم القيامة ربي سبحانه وتعالى يقرك على الذنب، تعترف به، لأن أنا ما اعترفتيش به، ربي كيخلص اللسان ديالك وتنطق الجوارح ديالك والجلد ديالك كيجاري، فيقول: نعم يا رب صنعت كذا في يوم كذا، تقر. فيقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أغفرها وأسترها عليك. هذه المغفرة، العفو اللي كنسأل الله سبحانه وتعالى في هذه الليلة المباركة. إخوة الكرام، منزلته عظيمة. كدير الذنب كيتسجل، حينما يعلم الله سبحانه وتعالى صدقك. ودي نوقف على هذه المسألة يا إخوة الكرام، خاصك تكون موقن في هذه الليلة بأن الله سبحانه وتعالى سيعفو عنك ويستجيب لك. علاش؟ لأن شوف، راه أي موضع قدم هنا دابا في هذا المسجد المبارك وفي الأرض كلها إلا وكاين ملائكة بعدد حبات الرمال. تأملوا معايا،
يا إخوة الكرام هذا الموقف. والملائكة شو الوظيفة ديالها؟ واحدة، تؤمن على دعائك. وحد الله. أنت كتدعي وكتقول يا رب استجب لهذا المؤمنين، استجب يا رب لهذا المؤمنات. وهذا ليس إلا لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إذا إخوة الكرام حنايا دابا الحاجة اللي خصنا نركزوا عليها هو الدعاء في هذه الليلة المباركة، ولا شيء غير الدعاء. أقول لكم واحد القصة يا إخوة الكرام، والله حينما قرأتها أخذتني التفاعل. قصة واقعية وقعت في باكستان، وبالضبط واحد الدكتور مشهور عالميا جراح، هو الوحيد الذي يقوم بواحد العملية جراحية في العالم، سميتو الدكتور إيشان. سمعوني الله يجزيكم بخير بالقلوب ديالكم. هذا الدكتور إيشان كان عنده واحد المؤتمر دولي، مؤتمر دولي هذه يحضروه فيه مجموعة ديال الأطباء باش يوريهم هذاك التخصص اللي هو متميز به، وغادي يكرموه، يعني تكوين الأطباء وهو سوف يكرم. استقر الطائرة، وبعد ساعة من الطيران إذا بركبان الطائرة يعلن بأن هناك مطبات هوائية سائبة، وقال لهم لقد اضطررنا إلى أن نهبط في أول مطار. عاصفة هوجاء جت، هبطوا في المطار. هذاك الدكتور نيشان مشى كيجري لعند الموظفين ديال المطار، قال لهم انا راه عندي دقيقه تسوى بالملايين الارواح ديال العالم. انا راه عندي دابا موعد دولي كيتسناوني الاطباء باش نقول لهم هذه الخبره ديالي. فقال له لا يلزمك الا ان تنتظر 16 ساعه تجي الطائره. قال لهم يستحيل، الناس بالعالم جايين. قال له ذاك الموظف شوف استقل السياره، إلا خديتي السيارة عندك 3 سوايع توصل إن شاء الله ذاك المكان ديالك. المهم خدا السيارة عن مضض، فبينما هو كذلك فإذا بعاصفة ثانية هوجاء حتى أنه صعب عليه حتى الرؤية، مابقاش كيشوف. ألجأته إلى أن يقف إلى بيت، شاف واحد الطوف واحد البيت، طلب ضيف الله. لما طرق الباب فإذا بعجوز مقعدة في آخر البيت تقول تفضل يا ولدي، فالباب مفتوح. اسمعوا يا إخوة الكرام الغريبة اللي توقع. وحد الله. قالت له يا بني هناك شاي وهناك بعض الطعام. قالت له استمر القوة ديالك. فبينما هو يشرب الشاي إذا بالعجوز تصلي لله سبحانه وتعالى وتدعو. فوق ما كتسالي 2 ركعات كتقبض وكتهدد واحد الطفل مريض بجانبها. فتعجب هذا الطبيب لهذا الصنيع وقال يا عجوز ما شأنك؟ بكي. قالت له يا أمي إني أدعو الله سبحانه وتعالى بدعوات، ربي استجب لي جميع الأدعية إلا دعاء واحد. قال ما هو؟ قالت له انت هذا البيت اللي كتشوف راه مريض، والمرض ديالو الطبيب جراح واحد اللي يمكن له انه يدير له العمليه، هو الطبيب إيشان، وانا ما عنديش القدره ولدي، وخصو مواعيد باش يوصل له باش يبيع ولا باش توصل له. فبكى الطبيب. تقدموا الله يجزيكم بخير يا اخوان، الله يجزيكم. تقدموا تفسحوا في المجلس يفسح الله ولكم، الله يرحم الوالدين. تقدموا. فبكى الطبيب وقال لها قربوا القدام الله يجازيكم، لا أجمع على جزكم، قربوا القدام وصوبوا الصفوف الله يجازيكم بخير وشكرا. فقال لها الطبيب قال إن الله سبحانه وتعالى سمع دعائك وعطر الطائرات في السماء وأرسل العواصف في الأرض لكي يأتي إليك الطبيب فأنا هو إيشان. لا إله إلا الله. شوفوا الدعاء أخوة الكرام، شوفوا المنزلة ديال الدعاء. ولهذا أخوة الكرام حنايا نتوجهوا إلى الله، الله يجزيكم بخير. هذه ربما فرصة تقول يا أخي فرصة من يدري شكون اللي يختار بالعمر ديالو؟ من؟ وما تأتيكم إلا ربما هذه تكون آخر فرصة، الله يجزيكم بخير.
توجهوا إلى الله بصدق وبإخلاص. إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا، ولو صدقوا الله لكان خيرا لهم. مرحبا، الله يجزيكم بخير. رجاء الإخوان راهم ما بقاوش فين تزحموا، راه كل خطوة عندكم بها إن شاء الله الرحمن الرحيم حسنات. الله يرحم الوالدين، زيد فيهم. الله يجزيكم بخير. عندي كلام كثير ما نقول لكم، سير ورا اختي تحس مستعدين؟ يا الله يفتح علينا وعلينا. يلا تقدموا، الله يجزيكم بخير. زيد ولدي زيد ولدي زيد. وقفوا لا جلكم بخير، وقفوا اجمع الله جلكم بخير، وقفوا كلكم وزيدوا القدام، تنزلكم ندوزوا هدينا بخير ان شاء الله تعرفوا. الله يرحم الوالدين شويه ديال او مواجهه مساجد زيدوا شمالكم يلا تعالوا يلا اجلسوا اجلسوا. دابا صلوا على النبي. دابا ملي قلنا لكم زيدوا واش زيدوا، ملي قلنا لكم فوقوا، واذا انتحنا مع زيدوا حتى تزيدوا عندنا. مع زيدوا حتى تزيدوا عندنا. الله يجزيكم خير. قطعنا سمعنا الصبر على الكلام. فكتعرفوا هذه الليله ليله الصبر ان شاء الله، نتزاحم ونتراحم ونصبر على بعضنا بعض. وهذه الليله ليله رمضان وليله التسامح وليله الدعاء، ونصبر. دابا لو كلكم دورتوا الوجه ديالكم تشوفوا الباب عامر، الباب عامر دابا الناس واقفه، لهذا نصبروا شويه ان شاء الله. الله يوفقكم. وهذا كنطلب من العام الجاي ان شاء الله يكون عندنا مسجد فيه شي 3000 متر ان شاء الله. ما ذلك على الله بعزيز. اخواني الكرام، واحد النصيحه ابدا بها نفسي المذنبه في الاسلام. راكم عارفين يا اخواني الكرام اننا في ليله العفو، ولكن اذا اردت الله سبحانه وتعالى ان يعفو عنك فلا بد ان تعفو انت عن اخيك. الله يجزيك خير. اذا كنت هاجرا اخاك، هذه هي فرصتك هذه الليله. استشعر حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه المسلم فوق 3 ايام. راك ترفع الصلاه ديالك 40 يوم. مين تجيب غير صلاه وحده؟ ماشي حتى ديال اليوم، دير 40. هي الصلاه وقت وحده، ماشي حتى ديال اليوم. منين تجيبها؟ 40 يوم. ربي سبحانه وتعالى كيرفع الصلاه. لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه المسلم فوق 3. يلتقيان فيصد هذا ويصد هذا، كيتلاقاو شي كيهز النيب على شي ما كيرضى بشي، والله ما نسلم عليه، تيقول لي هو السلام عليكم. اسمع يا اخي، وما ابرئ نفسي ان النفس، الله يفتح عليك، راه النفس اماره بالسوء، راه الشيطان كيجتهد وكيدخل على مصراعي. تفكر يا اخي الكريم، تفكر حاجه واحده، ان الصله معلقه بعرش الرحمن. غدا يوم القيامه كتكون غادي فوق الصراط، تدعو وتقول: اللهم صل من وصلني واقطع من قطعني. والدعاء ديال الرحم مستجاب كما قال الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي. ربي سبحانه وتعالى اشتق اسم من اسمائه الحسنى للرحم وقال لها: اما يرضيك ان اصل من وصلك واقطع من قطعك. انتهى. الدور بالغ بالكرام، يعرض هذا ويعرض الآخر. وخيرهما من يبدأ بالسلام. لا إله إلا الله تعالى يجعلنا من الخير. شنو قلت لكم يا إخواني الكرام؟ ذاك الدرس على المعاملة ديال الزوجة. شنو قلنا؟ من هو أقرب مجلس من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ من؟ خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي. وهذه هي اللي كتبان الخيرية. إلا بغيتي تكون أنت أقرب مجلس من رسول الله صلى الله عليه وسلم، سير تابع عليه، سير ابدا قول له: السلام عليكم ورحمة الله وصافي. والله العلي العظيم أنا أقسم وأغلظ في اليمين، والله الذي لا إله إلا هو، السعادة ديال الإيمان اللي غادي تشتريها لا يعلمها إلا الله، وحيد الله. لأنك غادي تحيد واحد السخيمة
تغلب السخيمة بالقلب ديالك تنتصر. ولهذا إخوة الكرام لا تتكبر، إياك أن تتكبر، فللكون رب أكبر. ولا تكابر فآخر الدنيا مقابر. اخترت الموت، لماذا المكابرة؟ لا تكابر فآخر الدنيا مقابر، بل كن عظيما ودودا قبل أن تصبح عظما ودودا. كنا نديروا اليوم العظام الأخيرة والدودة دي ياكل فينا، فاللهم كن ودود قبل أن تكون عظما ودودا. إذا إخوة الكرام، كما تعلمون أن هذه الليلة هي ليلة البذل والعطاء والصدقات، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما نقص مال من صدقة، ويقول الحق سبحانه وتعالى وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. قصة إخوة الكرام والله إذا ذكرتها الآن أخذت من القشعرية. وقعت في عهد موسى عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. صلوا على الحبيب، صلوا عليه الصلاة على الحبيب، الله يجزيكم بخير. هذه ليلة ديال الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه قصة قصيرة لكن اسمعي يا أختاه، هذه مشهى النساء بالخصوص. اسمعي يا أختاه، من فتح الله بصيرتهن بادروا بالأعمال الصالحة والكرام. راه الله ما كاين إلا الله. ترى هل يوجد هذا النوع من النساء؟ كان في عهد موسى عليه السلام وحيد الله، عاشت أسرة فقيرة، زوج وزوجات، قد أخذ منهم الفقر وأخذت سنين طويلة وهو كيعاني من فقر مزمن. وبينما هم كذلك، شوفوا يا إخوة الكرام، شوف المرأة سبحان الله العظيم، ربي سبحانه وتعالى كيعطيها واحد الأفكار منيرة كتكون ساعدة ديال الرجل. شوف اقترحتها المرأة لهذا الزوج، قالت له بالله عليك أليس موسى كليم الله؟ ياك موسى كيكلم الله وحينما يدعوك يستجب له. قال بلى. فقالت لماذا لا نذهب إلى موسى ونشكو له حالنا وما أصابنا من فقر، ونطلب منه أن يكلم ربه عن حالنا ويسأله أن يغنينا من فضله كي نعيش ما بقي من عمرنا في هناء ورغد من العيش. شو الفكرة دي حفظ الأمر؟ شكرا لكم الكرام النساء. شتي المرأة يا إخوة الكرام حينما تقدرها وكتحترمها وكتتعامل معها بديك الخيرة اللي أمرك بها النبي صلى الله عليه وسلم، والله البيت ديالك كيولي جنة. أفكار كتولي واحد ما شاء الله أنوار كتولي في البيت ديالك. قال نعم الرأي يا امرأة. مشى لعند موسى فقال له يا نبي الله أنت ترى حالنا، وطلب منه أن يدعو الله سبحانه وتعالى ليغير حاله. موسى كليم الله ذهب وكلم الله سبحانه وتعالى، وربي سبحانه وتعالى سميع عليم عليم بحال تلك الأسرة، لا تخفى عليه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. ذهب موسى وبلغه أن الله قد استجاب وأنه سوف يغنيه، ولكن شرط لمدة عام واحد فقط. عام غادي يغنيهم، يدوز ذاك العام غادي يرجعوا للفقر ديالهم. استبصر الزوجان لا تخبروا غادي نكمل القصه ان شاء الله. ابشر. اللي تذكر ايها الاخوه الكرام، الناس مازال يدخلوا المسجد بفضل الله تعالى. هذه ليله مباركه نصبر، الا ان المؤذن لما يوصل الاذان يرفع الاذان، ولكن بعد الاذان ان شاء الله تعالى نواصل، ماشي وقت كثير، ريتني نكمل القصه ونجمعوا التبرعات للمسجد باذن الله تعالى، ثم نصلي مباشره بفضل الله سبحانه وتعالى. فالاخوان عيانا ما نقولوا نزيدوا مزادوا صراحه، الاماكن عامره، الاماكن عامره، الناس مازال كتدخل. ولهذا كنقول واحد المثل مغربي اللي بغى الدنيا اش كينور فاش
يبغى الدنيا يموت بكري، اللي يبغى الآخرة يجي الآخرة. معليش. على العموم تقول الأستاذ المؤذن لما يوصل الأذان وقت الأذان يرفع الأذان. يوصل الأذان أذن إن شاء الله. بعد الأذان ننتظر إن شاء الله نكمل القصة وإن شاء الله بعد نسمع. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا الاخوان اللي غادي يقوموا بالتبرعات يوقفوا، الاخوان اللي غادي يجمعوا التبرعات يوقفوا، الله يجزيكم بخير، يشدوا الصفوف. الله يبارك فيك. الاخوان اللي غادي يدوروا في الصفوف الله يجزيكم بخير، هادشي يكون منظم باذن الله تعالى. ان شاء الله تعالى. وقفوا في الصفوف الله يجزيكم بخير، ان شاء الله نوصلوا بسرعه. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. في رسماتكم استحسنتكم ماشي بتوع انا راه القصه فين وصلنا بالقصه. الله يبدعوا مع هذا الشاب، الله يفتح عليه نوره، الله يفتح عليه والله يرفع قدره في هذه الليله المباركه. هنيئا لك. مرت سنه وموسى ينظر إلى حال ذلك الزوجين. هذوك الزوجين شنو داروا إخوان الكرام؟ لما استجاب الله سبحانه وتعالى الدعاء فإذا بالأرزاق تأتيهم من حيث لا يعلمون، وصاروا من أغنياء القوم، وبدأت حياتهم تتغير وعاشوا في رغد من العيش. فقامت الزوج، شوفوا إخوان الكرام كل العيالات، شوفوا النساء الصالحات. المرأة مشات عند الراجل واقترحت عليه، قالت له اجي الراجل، قالت له دابا حنايا ان شاء الله وربي مسك علينا، وربما راه موسى قال لنا عام وغادي نرجعوا للحاله ديال الفقر، ارانا نديروا شي حاجه لهاد الناس هادو باش يذكرونا بان حنا راه تغطينا فيهم. قال نعم الراعي ايتها المراه الصالحه. شنو داروا؟ مشاو لواحد المنطقه كتسمى مفترق الطرق فين كيسافروا الناس، بناو واحد البيت واسع، وهذاك المكان فيه 7 ديال الطرقان، من تما كيسافروا الناس. ففتحوا 7 أبواب، ليل نهار المسافرون يجدون الطعام والشراب، يعني غطوا الناس بالخير. مرت السنة وموسى ينظر إلى حاله، ما كينتظر باش يتغير الحال ديالو، ولكن الحال ديالو ما كيزيد إلا من حسن إلى أحسن. فمرت سنوات فتعجب موسى وقال يا رب قد اشترطت عليهم عام واحد، انت اشترطت عليهم عام واحد ويرجعوا للفقر ديالهم، والآن هم في عام جديد ولم يفتقروا،
فقال المولى الكريم لموسى صلوا على الحبيب لا إله إلا الله وحدوا الله. قال يا موسى فتحت لهم بابا واحدا من أبواب رزقي وفتحوا هم 7 أبواب يرزقون فيها عبادي. يا موسى استحييت منهم. يا موسى أيكون عبدي أكرم مني؟ لا إله إلا الله. والله يا أخي الكريم وتكرم وتصدق والله ما يخيبك ربي سبحانه وتعالى. وعندنا التاريخ التالي الكتب ديال السيرة إخوة الكرام خاصة السيرة ديال ابن هشام كتحكي على أبو بكر أنه رغم الإنفاق ديالو الكلي، أقول الكلي لأن هذا النبي كيتعجب كيبقى يقول له ما تركت لأبنائك يا أبو بكر أنت يعني انفقتي جميع المال ديالك، فيقول في ثبات وفي يقين يقول له يا رسول الله تركت لهم الله ورسوله. صلوا على الحبيب. الله سبحانه وتعالى يقولنا في القرآن وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. والرسول ماذا قال؟ ما نقص مال من صدقة. فانت بالحساب ديالك ربما فاش كتصدق كتقول كان عندي 100 اورو صدقت ب 50 اورو ربما راه مزيان اللي بقات في الجيب. لا، كاين واحد الاسم سميتو البركه، انت لا تفقه شيئا فيه، هذا سر من اسرار الله، بل هو جند من جنود الله. البركه جند من جنود الله، اذا حلت في المال كثرته، واذا حلت في الوقت عمرته، واذا حلت في الولد اصلحته، واذا حلت في القلب اسعدته. الله يجعلنا من السعداء. الله تعالى هذه الليله نسال الله سبحانه وتعالى أن يفتح علينا وأن يستجيب الدعاء ديالنا. يا رب يا رب هذا المجلس الطيب المبارك يجمعتنا فيه، يجمعنا في الفردوس الأعلى في جنة المأوى جوار الحبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم. يا رب لا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. يا رب اصلح ابناءنا وزوجاتنا وبناتنا. يا رب والدينا الله تعالى يجعل لهم الرحمات ويفتح لهم في القبور ويجعلنا يا رب ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. يا رب اجعلنا ممن يعفون عن الناس. قولوا امين. يا رب سبحانه وتعالى يعفو لنا في هذه الليله، سيعفو الله في هذه الليله. اعفو عن الناس، اعفو عمن ظلمك. راه غدا يوم القيامه يا اخوان الكرام، راه اول ما كاين هذه ربي سبحانه وتعالى اول فئه اللي يظنون ما يظنون لا الشهداء ولا الصالحين ولا الانبياء ولا المرسلين، فئه وحده. اش كيقول ربي سبحانه وتعالى؟ أين الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. والله يجعلنا منهم. هذه فرصة ديال العيد نتغافروا الله يجزيكم بخير. الحمد لله واخا يكون بعيد في المغرب ولا بعيد كاين الحمد لله وسيلة ديال الاتصال لوح عليه. ولا كان معاك هنا في المسجد عنقوا زيد حتى الاول عنقوا مستعدين معاه ديني. إن العهد كان والله تعالى يوفقنا. الله تعالى يفتح لنا فتح العالمين بالله. ودعوا معايا الله يجزيكم بخير. الحمد لله أيها الكرام، كما تعلمون يعني حنا بغينا 7 الابواب تكون مفتوحه للسخانين، فالاخوان الان ان شاء الله غادي يتقدموا يعني بجمع التبرعات، وانتم كونوا في الموعد وكونوا كما قال الله عز وجل لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. خير ان شاء الله. بعد ان شاء الله نبداو بجمع التبرعات باسم جماعه المسجد، رواد المسجد، هذا المسجد وادارته وامامه، فهم وجدوا اكراما لحمله القران الكريم المشيوخ ديالنا الاستاذ سيناجي والاستاذ محمد الاسماعيلي والاستاذ محمد علي السوسي، قالوا معنا الشرف باذن الله تعالى. فالاخوان باسم الجمعيه وباسم رواد المسجد قدموا لهم هدايا باذن الله تعالى بعد نقدموها لهم. فالاخوان الكرام يعني الا فتحنا الباب ربما ما غاديش نصليو التراويح. واحد الاخت تصدقت بذهب، الله اكبر، هذه عندها ايمان قوي. ولتعلم هذه الاخت والله الذي لا اله غيره، لتعلم علم اليقين ان الله قد احبها ووفقها في هذه الليله. هذه الاخت ذكيه والله، ذكيه والله. لو الله تعالى يقبل منا هذه الصدقه كانها تصدقت بالذهب 83 سنه و4 اشهر.
الصدقة في ليلة القدر لو قبل الله عز وجل منك هذه الليلة صدقة درهما واحدا أو أور واحد سواء كان قليل أو كثير، الله يقبلها منك كأنك تصدقت 83 سنة طول حياتك. فالأخت فتحت هذا الباب ديال الصدقة، وأرجو أن يحدوا وراءها وأن يتبعها الرجال والنساء، يتبعها في الإنفاق، فهي تصدقت أغلى ما عندها هو الذهب، أغلى عند المرأة هو الذهب، فهي آثرت ذهب الجنة على ذهب الآخرة. وتطلب الدعاء كذلك، أليس كذلك؟ نسأل الله سبحانه وتعالى أن يشفي لها كل مريض في هذه الليلة. اللهم حقق لأختنا هذه الليلة ما تمنات في نفسها وفي أولادها وفي زوجها وفي حياتها، واشفي لها كل مريض يا رب العالمين. وأعطي لكل من أنفق في هذه الليلة، أعطيه يا رب لكل ما نوى في حياته. اللهم يا فالق الحب والنوى، يا فالق الحب والنوى، أعطي لكل منفق ما نوى في حياته، أعطي لكل منفق ما نوى في حياته. ولهذا إن شاء الله تعالى حاول نقتدي بهذه المرأة، فالنساء يقتدوا بهذه المرأة والرجال كذلك تقتدي بهذه المرأة. طيب خالد الإخوان تفضلوا إن شاء الله بجمع التبرعات، غيتمنى نقدموا الهدايا للأئمة ديالنا الفضلاء. ولهذا أيها الأخوة الكرام تفضلوا بالهدوء، كل الإخوة بقى جالسين الله يجزيكم بالخير، غير يسالوا من جمع التبرعات. نبدأ بإذن الله تعالى في صلاة العشاء والتهجد والقيام لهذه الليلة المباركة العظيمة. قلنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكل اختصار، إذا كان في الإمكان، أولا عندنا مشكلة كبيرة دابا برا، الإخوان اللي موقفين السيارات ديالهم ماشي في الأماكن ديال الوقوف، برات كبير بالعين عليها من كل جهة. فالله يرحم الوالدين iedereen die zijn auto verkeerd heeft geparkeerd, en vooral bij de brandweer, die moet echt naar de weg, anders kan elk moment politie langs komen voor boetes te delen. Ja, dus هذه المشكلة ديال الباركين راه دائما كاينة، ولو عندنا الخامة ولو عندنا الخيخيدين، فحتى هذه البلاصة اللي خدانا هذه الدائرة هذه هما خدامين الليل، دابا قال لك راهم عيطوا للسلايب باكس غادي يجيو يهزوا السيارات. فالمهم is een Nederlander die gaan werken. Hij is geblokkeerd, erg geblokkeerd. Er staan meer dan 60 auto's. Hij heeft personeel in dienst, hij moet gaan werken. Alsjeblieft, zet jullie auto's weg. Hij muurt vast, hij kan niet naar zijn werk. Alsjeblieft, zet jullie auto's weg. صلوا على النبي. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن تبرنا هدينا بخير. قولوا آمين آمين آمين. نسأل الله سبحانه وتعالى. نعم. النقطة الثانية يا إخواني الكرام، الله يرضي عليكم، اللي عنده شي طفل، اللي عنده شي طفل صغير مزيان يديروا حداه. بارك الله فيكم، لأن غادي غير نبداو في الصلاة، غادي يبقاو يتجراو الضوء، وغادي ما غاديش نصلوا ديك الساعة بهدوء. فالله يرحم الوالدين، كل واحد اللي عنده طفل صغير إما يكون حداه هنا، وإلا يمشي حدا مو اللي هي كاينة. الله يرضي عليكم. طلب ثالث، طلبات بزاف، وكانت نطلبوا مثلا بحال لنا دابا تعدينا شويه عند الوقت، كنطلبوا منكم الاحترام ديال الاخوان اللي كيساعدوا هكا في المسجد، ولا برا المسجد، ولا في الباركينغ، لان كل مره كيتلاقاو شي كلمات. فنطلبوا منكم الله يرحم الوالدين، احنا عارفين الزحام، الشتاء، كنا بغينا نوقفوا حدا المسجد ولكن راه غير ممكن. فلهذا إذا قال لك هذا يعني حيد السيارة ديالك ولا ما توقفش هنا، فالله يعلمكم طلبنا وعاود يعني خاص يكون الاحترام، ما عندنا فين. والباركين راه باقي دابا إلا زدنا واحد 100 متر وحتى ميتوراما راه غادي يوقف ما يمكن 1000 سيارة، ولكن خصنا نجاهدوا شوية. راه إلا تمشينا متر خذوها من ميتوراما حتى لهنا، راه زيادة إن شاء الله كلشي غير في الحسنات ديالنا. هذا الشيء دابا اليوم، ولو اليوم دابا حنا داخلين، ولكن حتى نهار العيد الصغير. بارك الله فيكم. صلاة العيد غادي تكون نهار
3 او لا 4 ان شاء الله من بعد غادي نسمعوا. ها 3 ان شاء الله. المهم حنا هذا في الله غادي نسداو الثلاث. المهم الصلاه غادي تكون مع 7:30. صلاه العيد غادي تكون بريسيس 7:30. ان 7:30 is 7:30. لان هذا الشيء الحمد لله شي 3 سنين ولا 4 حنا مستمرين عليه ما كاينش تاخير. 7:30 غادي تكون الصلاه. فاخي الكريم اجي في الوقت باش توقف يعني في الوقت ويكون عندك الوقت باش تسبح الله تعالى. المهم 7:30 غادي تكون الصلاه ان شاء الله مباشره. باش 8:30 غادي نكونوا مخوين الباركين ديال الخمر وديال الخيخيتي. بارك الله فيكم. نعم باقي القضيه ديال الشرط هي المساله كاع باش نقولوها، ولكن لا بد نذكروا بها. اخواني الكرام راه الحمد لله غاديه مزيانه، ولكن باقي عاد بزاف ما خلصوش. يعني 2016 اما 2015 اللي كنا ناديو واحد النهار كانت باقيه لنا 162 واحد، فاليوم الحمد لله باقي لنا 76 واحد. راه حنا معلقين واحد اللائحه الى حكرتوا لها، هذوك اللائحه القدام راه حيدناهم من اليوم حتى ل 10 من هذا الشهر غادي تشوفوا الا هذيك اللائحه اللي فيها الناس ديال 2015. هذه راه ماشي زوار الليس وانما من اجل التذكير، والحمد لله الناس راهم يجيو يخلصوا. كل واحد اللي شاف المراسو الى ما خلص يتقدم، والى خلص يجيب البون ديالو باش نحيدوه الله عليكم، باش نهنوا منها نهائيا قبل نتمنوا قبل العيد ان شاء الله. الله يرضي عليكم. واحسن طريقه للاداء ديال هذا الشرط اللي راه مهرس الراس اللي جا اللي قبل منا ولا اللي حتى اللي غادي يشوف، هي سهله. الانسان اذا فيها انتر بانكير كل واحد يقدر ليها، واخا عمي الحاج كبير ما يعرفش عنده ولده ولا بنته قول له هاتوا لي 75 ديالها اوف مارك الربان راه كان بين هاف مينوت، راه نص دقيقه غادي ديرها بلا ما نديروها قبله ونستناو هكا العام وحنا نزكوا على الشهر، راه في نص دقيقه غادي ديرها. لكن النمره راه عندك في لائحه في سميتو في ديال الصلاه، في الحصه ديال الصلاه غادي دير الرقم ديال البنك، اسم ديال المسجد ودير الاسم ديالك الكامل. الله يرضي عليك ما ديرش مثلا نعطيك السميه ديال جرايه هذه كدير لنا مشكله في ادمينستراسيون. دير السميه ديال جرايه عبد القادر هكا، يعني الاسم كامل الشرط ولا سميه كونتربيتسي وسمي العام 2015 ولا 2016. انت عندك حجه وحنا عندنا حجه، لان دابا الناس كاينين اللي كيقول لك انا خلصت 2015، ولكن يا اخي لا خلصت 2015 راه خص يكون داخل او لا جيب البينه. فهذا الشيء اللي كاين الله اعلم، ما ندخلوش في الكلام وسمحوا لنا بارك الله فيكم. والى انتهيتوا غدا الى انتهيتوا الماء باش نصليو ان شاء الله. نعم صلوا على النبي. ايها الكرام اللي رانا مقاول ان شاء الله نصليو اقل من 5 دقائق ان شاء الله تعالى. بغيت كمان صافي انتهيتوا كما قلنا قبل قليل. اللهم صل حاجه ان شاء الله. دابا ان شاء الله نقدموا الهدايا للائمه ديالنا الفضلاء، وبعدين ان شاء الله نتقدموا في الصلاه باذن الله تعالى. هذه الليله الكرام كما قلنا اللي تصدق فيها واللي فق فيها واللي صراحه لا تقل انك خسرت وانما قل ربحت في الحقيقه. لا تقل انك خسرت وانما قل ربحت. اسال الله سبحانه وتعالى ان يتقبل من المنفقين الذين انفقوا القليل او الكثير والذي ما عندهم النفقه، فاسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقه لما يحبه ويرضاه. والاخوان دابا الان كل واحد كيطلب منا الدعاء، كل واحد كيطلب منا الدعاء، فلا بغينا نعين كل واحد باسمه راه حتى الصبح، ولكن ان شاء الله نوعدكم كل من يعني طلب منا الدعاء واوصانا ان شاء الله سيكون الدعاء بعد ختم القران الكريم باذن الله تعالى. ولهذا نحرص اليوم هذه الليله المباركه، نحرص على قيام هذه الليله، ونحرص ان شاء الله حتى نحضر ختم القرآن الكريم، ونحضر كذلك جميع الرجال والنساء للدعاء مع فضيلة الدكتور كمال الفجور بإذن الله تعالى. فالهدايا هي موجودة هي رمزية بإذن الله تعالى.
الاخ يعني السي نجيب اول شيء تفضل ان شاء الله باش نديروا هذه البركه جزاه الله خيرا. وصراحه هذا يحسن لنا شرف في هذه القريه، عندنا 4 الائمه باذن الله تعالى اجمعين. كلكم قولوا اللهم يسر لنا، تدعونا له ان شاء الله تعالى، اي سبحانه وتعالى يصلح الوليدات ديالو، وقف معنا جزاه الله خير ونظم معنا طيله الشهر كامل. فاسال الله سبحانه وتعالى ان يبعثه مع العلماء العاملين. جزاك الله خير. هذه رمزيه الاخوان، جزاك الله خير. تفضل. التالي السي محمد الاسماعيلي، تفضل. حتى هو دائما نشيط، دائما ضحك، دائما الحمد لله ابتسام بوجهه. نسال الله سبحانه وتعالى ان يحفظ لنا هؤلاء الطلبه والفقهاء، بارك الله فيهم. تدعو لنا ان شاء الله سبحانه. هذه من الاخوان. السي محمد الاسماعيلي، السي محمد تفضل تفضل. تدعو له ان شاء الله سبحانه وتعالى بالصلاح الذريه وصلاح الاخوان. الله تدعو له ونفرح له بصراحه. معنا في هذه القريه 4 الائمه حافظ كتاب الله، صراحه هذا كنز. جزاك الله خير. تفضل. بعد هدايا يقدموا الاخوان الاداره، الاخوان اللي ما تحصلوش، ولكن تشجيع للشباب، الشاب اللي سميتو يوسف سميتو. تفضل يا شباب. الاسم ديالو؟ رضوان. تفضل. نشجعوا الشباب ان شاء الله تعالى، وربما ناخذوا الخطوه ديالهم ان شاء الله. الهدايا الباقيه نظرا للوقت، الاخوان اللي داروا معنا التراويح شويه ان شاء الله موجوده عند الاخوان. فادعوا له سبحانه وتعالى الله عز وجل يرزقه حفظ القران الكريم، وان يحفظ جميع اولاد المسلمين القران الكريم باذن الله تعالى. نسال الله تعالى ان يحفظك ودي. جزاك الله خير. تفضل. هذه رمزيه وتسجيل دعوه توعدنا عن جزء من حفظ القران ان شاء الله باذن الله تعالى. اذا ايها الاخوه الكرام، نسال الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم في هذه الليلة من المقبولين عنده سبحانه وتعالى، وأن يختم علينا هذه الليلة المباركة العظيمة بالرحمة والمغفرة، وأن يعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وجميع المسلمين من النار يا رب العالمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. لحظة شي جوج ديال الشباب الله يجزيكم بخير، يكونوا صحاح مزيان وخفاف ينزلوا